أشاقك رسم أم أشاقك مربع؟ وها هو من بعد الأحبة بلقع، تقعوس حتى طحطحته يد البلا، وتحشي عليه الترب صر وزعزع. وقد ذبلت أغصانه وفروعه، وحل به خطب من الدهر مفضع. متى ضعنت منه ظبا الأنس غدوة، فظلت ظباء الوحش فيه فترتع. ينوح عليه البوم والورق حوله، تغرد بالألحان فيه وتسجع. ولم يبق فيه غير موقد نارهم، عليه أثاف ساجدات وركع. وقفت به والمهر عال صهيله، من الوجد والنيب الكريمة تدمع. وأذريت ماء غاليا من مدامعي، ولولا الهوى ما كان يجري وينبع. وليس لذاك الربع ترخص عبرتي، ولكن على من كان بالربع تهمع. سرت بهم فوق الركائب بزل، تبوع الفلا حينا وأحيان تذرع. ولي صعقات قد علت خلف ضعنيهم، وقلبي على فرقاهم يتقطع. وتسعر نار الشوق بين جوانحي، وقد نضجت مني كبود وأضلع. فلا أدمعي تطفي سعير جهنمي، ولا محلت من حر ناري أدمع. ولما رأى العذال حالي تلاوموا، وقالوا تلفناه وما فيه مرجع. ومن كان من قتل الفراق فلم يكن لأهليه في أخذ الغرامة مطمع. وليت فتاة أتلفتني بحبها، تموت ونطوى في ضريح فنصرع. عسى لم يضق لحدي علي بكمعها، وندعى معا يوم الخلائق تجمع. ويغفر مولانا جميعا ذنوبنا، وفي غرف الحنات نعلو ونطلع.